السلام عليكم. فيديو جديد، كنتمنى تكون احوالكم بخير. بالنسبه لهذا الفيديو غتكون اول ابيزود في الكور ديال الماركتينغ استراتيجيك بروغرام ديال اس 5 ايكونومي اي جيستيون. اول شابيتر غندويو عليها ولا اللي غنشرحها لكم باذن الله، ونتمنى يكون عجبكم الشرح ديالي وتكونوا كتستافدوا معايا ان شاء الله من هنا لي زيبيزود الماجيين. الا كنتوا اول مره كتشوفوا لاشين ما تنساوش تضغطوا على زر لايك وتشتركوا في القناه فضلا وليس امرا، والى استفدتوا ما تنساوش بارطاجيو مع لي كوليك ديالكم. اول شابيتر غندويو عليها اللي هي لا فيديليزاسيون دي كليون اي جيستيون ريلاسيون كليون. غندويو على الباساج ديال من الماركتينغ ترانزاكسيونيل للماركتينغ ريلاسيونيل. غنعطيكم واحد الطابلو اللي غادي يعطيكم بليس ديكسبليكاسيون على لا ديفيرونس ما بين الماركتينغ ريلاسيونيل و ترانزاكسيونيل. فاش كندويو تو دابور على الماركتينغ ترانزاكسيونيل، عنده العلاقه بلا كونكيت دي كليون، يعني الهدف ديالنا من هذا الماركتينغ هو يجيو عندنا الزبناء يتقداو عندنا وندوزو ديك لاك داشا. يعني ما كتهمناش ديك لا غولاسيون ما بيننا وما بين الزبناء، ما كيهمناش انه داك الزبون يجي يتقدى عندنا نعطيه واحد السيرفيس لي زوين باش من بعد يرجع عندنا. نو، في لا ماركتينغ ترانزاكسيونيل الهدف ديالنا هو انه نديرو لا كونكيت ديال دوك لي كليون، يجيو عندنا هادوك لي كليون يديروا لك الداشا ومن بعد صافي. يعني كتهمنا غير ديك لاك الداشا فقط. Il s'agit de rechercher à acquérir de nouveaux clients en déclenchant chez eux des achats. يعني كتهمنا غير داك لاك الداشا فقط. Ce type de marketing ne cible pas le maintien des clients. يعني ما كيهمناش انه نحافظوا على داك لي كليون، انه نقويو لا غولاسيون بيننا وداك لو كليون. يعني هنا ce qui ne nécessite pas l'imposition à des coûts de changement au client. فاش حنا كيهمنا ديك لا غولاسيون ما بيننا وبين لو كليون، اوتوماتيكمون داك لو كليون بحال كيكون الا ما شرا عندنا راه ما يمكنش يشري عند لي زوطخ. يعني كيتسنى لو برودوي ديالنا حتى يوجد، الا ما كانش ديسپونيبل عاد كيشريه. هنا في هاد الحاله كيكون داكو دو شونجمون وداك لو كليون كيتسمى ان كليون اللي هو فيديل. ولكن هنا فاش كندويو على لو ماركتينغ ترانزاكسيونيل لا، ما كنهتموش نهائيا او بتاتا العلاقه بينه وبين لو كليون. من كثرت حنا ما كنهتموا فقط بانه داك لو كليون يدير داك لاك داشا، يعني يشري داك لو برودوي، يكون ساتيسفي ما يكونش ساتيسفي، هذاك ماشي شغل لونتربريز. الهدف ديالها فقط هو انه دوز ديك لاك داشا. على العكس ديال لو ماركتينغ ريلاسيونيل، يعني الا غير فهمتوا الماركتينغ ترانزاكسيونيل غير تعكسوا كاع دوك لي بونسي اللي كاينين فيه، راه كينطبقوا على الماركتينغ ريلاسيونيل، حيتاش تعتبروا جوج ديال لي بونسي اللي هما اوبوزي. انتقلنا من واحد البونسي اللي هو كلاسيك ديال الماركتينغ ترانزاكسيونيل لواحد لو بونسي اللي هو ان بو مودرن ديال الماركتينغ ريلاسيونيل، اللي هنا كنهتموا بالعلاقه ما بيننا وبين لو كليون، كنهتموا بلاك داشا. ولكن افون كنهتموا بداك لو كليون واش هو غادي يعجبو داك لو برودوي ولا لا. كنديروا واحد ليتود وكنديتيرمينو دوك لي بوزوان ديال لي كليون باش انه نحافظوا على دوك لي كليون، ماشي غير يشري عندنا واحد لو برودوي ومن بعد يمشي يعني درنا لاك داشا. نو، يشري لو برودوي ولكن من بعد فاش داك لو برودوي مثلا يبغيه مره اخرى يرجع عند نفس لونتربريز، يرجع عندنا حنا، ما يمشيش عند اون اوتر. يعني كما قالوا هنا un effort intégré pour identifier, maintenir et construire un réseau avec des consommateurs individuels et de le renforcer continuellement à travers des contrats interactifs individualisés et à réelle valeur ajoutée durant une longue période de manière à assurer de bénéfices mutuels des parties. يعني هنا كيهمنا جوج ديال لي بينيفيس، كاين ديال لونتربريز وكاين ديال داك الشخص اللي غادي يتقدى عند داك الزبون. من لونتربريز كيهمها انه تفيديليزي داك لو كليون باش يعاود يجي عندها، ومن الزبون كيهمو انه داك لو برودوي اللي غيشري يكون افيك اون كاليتي اللي هي بون، اوسي يكون داك لو سيرفيس مزيان. حيتاش بارفوا كتكون مثلا انت او انتي غاديين واحد المحل، راه كيعجبوكم لي برودوي ديالو ولكن هو التعامل ديالو ما كيعجبكمش، يعني ما كتبغيوش ترجعوا عنده. ولكن الا كان التعامل ديالو زوين راه كترجعوا بواحد الاريحيه. يعني هنا راه بالنسبه لكم راه واحد البينيفيس، واخا كتضيعوا الفلوس ولكن كتكونوا خارجين فرحانين. هذه هي الماركتينغ ريلاسيونيل. هانتوما هنا غادي نعطيكم بالديتاي شنو هو الفرق بين
ترانزاكسيونيل والريلاسيونيل. هنا فاش كندويو على لي زوريونطاسيون كندويو على لي زوريونطاسيون ا كور تيرم، يعني عندهم واحد المده اللي هي قصيره، ولكن في الماركتين ريلاسيونيل كيكونوا لي زوريونطاسيون ا لون تيرم. غتقولوا لي كيفاش؟ مثلا انا اون طونك اونتربريز كنستعمل الماركتين ترانزاكسيونيل، يعني كتعملي ديك لاك داشا، يعني فيت في كتشري وكتمشي. ولكن انا فاش كنهتم بالماركتين ريلاسيونيل، كنهتم بالعلاقه بيني وبينك اون طونك انت زبون، راه في هاد الحاله ديك لا ريلاسيون خاصها بزاف ديال لي زيتاب، اولا خاصها بزاف ديال المراحل، اولا خاصها بزاف ديال لي زاكتيفيتي باش انها تحقق. يعني كتكون واحد لورينتاسيون اللي هي للمدى البعيد. تاني حاجه عندنا لانتيغي بور لا فونت ايزولي، يعني الهدف ديالنا الرئيسي هو لاك داشا. كنعاودها وكنقولها، الماركتين ترانزاكسيونيل كتهتم فقط بلا فونت و لاكت داشا، العكس ديال الماركتين ريلاسيونيل لانتيغي بور لا ريتونسيون كليونتيل، يعني كنهتموا بلي ريلاسيون كليون. كونتاكت افيك لا كليونتيل ديسكونتيني، يعني ما كيكونش واحد الفيل بين هذاك البيرسون بداك الفورنيسور وداك لو كليون. بالعكس ديال الماركتين ريلاسيونيل كيكون الكونتاكت افيك لا كليونتيل كونتيني، يعني كنبقاو ندويو مع لو كليون باش ناميليوريو لي ريلاسيون بيننا وبينهم. مي اون افون دي كاركتيرستيك دو برودوي، يعني كنهتموا فقط ب لي كاركتيرستيك ديال لو برودوي، ولكن في الريلاسيونيل كنهتموا بلا فالور، يعني القيمه ديال داك المنتوج. peu d'importance au service clientèle، يعني في الماركتين ترانزاكسيونيل ما كنهتموش بداك لو سيرفيس ما بيننا وبين لو كليون، كيكون واحد الاهتمام اللي هو صغير بزاف وغادي باش يختفي. ولكن بالعكس الماركتين ريلاسيونيل كتكون واحد لامبورطونس اللي هي كبيره لداك لو سيرفيس، داك الخدمه اللي غنقدموا لو كليون كنهتموا بها بزاف. عاوتاني كاين لونغاجمون ليميتي اساتيسفير لا كليونتيل، يعني ما كيكونش عندنا واحد الهوس انه نحقق واحد لا ساتيسفاكسيون ديال داك كليونتيل، ما كيهمناش. بالعكس ديال الماركتين ريلاسيونيل كنهتموا بزاف بلا ساتيسفاكسيون ديال داك لو كليون. كونتاكت كليونتيل موديري، يعني داك لو كونتاكت كيكون كيما قلت لكم غادي وكيختفي، وما كيكونش واحد لو كونتاكت اللي هو كونتوني كيكون ديسكونتوني. بالعكس كيكون عندنا في الماركتين ريلاسيونيل واحد لو كونتاكت كبير او لا فور افيك لو كليون. من بعد ما شفنا داك الباساج من الماركتين ترانزاكسيونيل وقلنا بلي لا ترانزاكسيون هي لا كداشا، كنهتموا بلا كداشا. الريلاسيونيل كنهتموا بلا ريلاسيون ما بيننا وبين لو كليون باش يولي فيديل. هنا غادي نشوفوا شنو هي بعدا لا نوسيون ديال الفيديليزاسيون دي كليون. هنا غندويو على الفيديليزاسيون والفيديليتي. شنو هو الفرق بين الفيديليزاسيون والفيديليتي؟ غنشوفوا لي تيوري دو فيديليتي، عموما غنسيتيو 3 ديال التيوري غنشرحهم لكم من بعد. اول حاجه لا فيديليزاسيون ريبريزونت اون استراتيجي. فاش كندويو على الفيديليزاسيون يعني كنربطوها بلا استراتيجي، كتكون عندنا واحد المنهجيه اولا واحد الاستراتيجيه اللي كنستعملوها واللي كتسمى ماركتين ديفونسيف. يعني كيكون هنا واحد عندنا اول حاجه عندنا واحد لو ماركتين كيتسمى ماركتين ديفونسيف، وواحد لو ماركتين كيتسمى ماركتين اوفونسيف. فاش كندويو على لو ماركتين ديفونسيف هنا كندويو على لو ماركتين ريلاسيونيل. فاش كندويو على لو ماركتين اوفونسيف كندويو على لو ماركتين ترانزاكسيونيل. هنا في ديفونسيف يعني الدفاع، qui a pour objectif de diminuer la défection des clients. يعني حنا كنقلبوا في داك الماركتين اولا كنقلبوا في ديك لا استراتيجي، الهدف الرئيسي ديالنا هو نقصوا من ديك لا ديفيكسيون اونتر لي كليون ولا ديال دوك لي كليون، وسي نفيديليزيو داك لي كليون، يعني نقنعوا داك لو كليون بلي لونتربريز ديالنا هي اللي كاينه وما كايناش ان اوتر احسن منا. هنا غادي نعرفوا اولا غادي نشوفوا واحد البتيت ديفيرونس ما بين الفيديليتي والفيديليزاسيون. هنا في لا ديفيرونس ديجا شرحت لكم لا فيديليزاسيون، قلت لكم باللي هي واحد لا استراتيجي اللي كتكون عندها العلاقه بالماركتين ديفونسيف اللي هو نيت الماركتين ريلاسيونيل. هنا الفيديليتي والفيديليزاسيون راه مختلفين، واخا كاين اللي كيخلط بيناتهم، ولكن الفيديليتي هي كليون، فيديليزاسيون لا استراتيجي كاينين عندنا جوج ديال الحوايج، كاين عندنا لانترن والاكسترن، اولا كاين عندنا لو كليون ولونتربريز. اما في الفيديليتي كنهضروا على الفيديليتي دو كليون، فيديليزاسيون نو كنهضروا على لونتربريز دو كوتي انتربريز اي دو كوتي كليون.
هنا الفيديليتي عندها بزاف ديال لي طيوري. عموما كاينين 3 ديال لي طيوري. اول طيوري غندويو عليها اللي هي لا طيوري كومبورتمونطال. فاش كتسمعوا كومبورتمونطال يعني عندها العلاقه بالكومبورتمون وماشي اي كومبورتمون. بيان سور غندويو على لو كومبورتمون داشا. عصاره الموضوع، عصاره يعني الحاجه المهمه جدا، حيتاش راه ماشي باش نفهم كلشي ولكن نفهم لا بروسيدور فاش حنا كنشيماتيزيو لي شوز هكا راه غنفهمو بلي ميو، يعني غنفهمو حسن من ما كنبقاو نقراو وما كنفهمو والو. هنا فاش كندويو على لا تيوري كومبورتمونطال اللي كتسمى ايغالمون لا تيوري بيهافيوريست، كنربطوها اوتوماتيكمون بلو كومبورتمون داشا ديال لي كليون، او بالتحديد كنربطوها بلاشا ريبيتي. يعني كنشوفوا واحد لو كليون شحال دار ديال لي زاشا، يعني شحال دار من ريبيتيسيون داشا. ولكن هنا هاد لا تيوري كومبورتمونطال كاين فيها مجموعه ديال لو بي، يعني كاين مجموعه ديال الشكوك اولا كاين فيها مجموعه ديال الانتقادات. حيتاش ماشي باش نفيديليزيو هذاك لو كليون، يعني واحد مثلا كيشري بزاف صافي راه فيديليزي، نو، راه ممكن يبقى يشري عندنا بزاف ولكن هو ماشي فيديليزي. غندوزو لا دوزيام تيوري. من بعد ما بالنسبه لهاد لا تيوري كومبورتمونطال اللي غادي تفهموا منها عموما انه هي ليي او كومبورتمون داشا وعندها العلاقه بلاشا ريبيتي، على العكس ديال لا تيوري اتيتودينال اللي عندها العلاقه بلاتيتود. وهنا ما كندويوش على لو كومبورتمون داشا ولكن كندويو على لو كومبورتمون دو غاشا سيستيميك. وهاد الغاشا كتكون ريزونابل، يعني انا فاش غادي نعاود نشري كنكون كنشري انطلاقا من 3 ديال الحوايج. كنشوف الكونيتيف، كنشوف الكوناتيف، وكنشوف لافيكتيف. يعني كنشوف مي سونتيمون، كنشوف لا كونيسونس، وكنشوف لاكسيون. هذه هي لا تيوري اتيتودينال، كتجمع لينا ما بين لو كومبورتمون دو راشا سيستيميك وكتجمع ما بين لاتيتود فافورابل. وهنا فاش كندويو على لا فري فيديليتي هي اللي كتجمع لينا هاد لي دو على فوا. يعني ما يكونش واحد مونكون الا كانت لاشا ما كايناش، راه في هاد الحاله راه ما كندويوش على لا فري فيديليتي، نو، خاص تكون لاشا وتكون حتى لاتيتود فافورابل، لي دو على فوا. تالي تيوري في هاد لي تيوري دو فيديليتي عندنا لا تيوري ملتي ديمونسيونيل. هاد لا تيوري كتجمع لينا على فوا لا تيوري كومبورتمونطال او لا بيهافيوريست اي لا تيوري اتيتودينال، يعني كيكونوا فيها جوج بجوجهم. وهنا كندويو على جوج ديال لي موديل، كندويو على لو موديل اوليفر وكندويو على موديل دو ديك اي باسو. دونك عندنا 3 théories de fidélité comportementale, attitudinaux et multidimensionnelle. D'abord, ندويو على la fidélisation. لا ديفينيسيون راه نفس، يعني هي واحد لا استراتيجي كتكون كتجمع ما بين لونتربريز او لي كليون، يعني كتجمعهم على فوا، من العكس ديال لا فيديليتي اللي كتهتم فقط بلو كليون. هنا غادي ندويو على مهم غنشرح لكم لا ديفينيسيون، حيت حتى هنا كاينه لا ديفينيسيون ديال لا استراتيجي دو فيديليزاسيون. حيت واخا لا استراتيجي دو فيديلي واخا لا فيديليزاسيون هي اون استراتيجي وي، ولكن هنا كاين عندنا بليزيور استراتيجي. يعني هنا فاش كنقولوا لا فيديليزاسيون هي مجموعه ديال لي زاكسيون اللي كتاثر لينا على لو كومبورتمون ديال لاشا اكطويل او فيتور، يعني كتاثر لينا على الشراء دابا والشراء في المستقبل ديال داك لو كليون بواحد الطريقه اللي هي ايجابيه بوزيتيف afin de stabiliser et d'élargir la relation entre avec ce client. يعني هنا باش انه تبقى العلاقه ما بيني وبين داك لو كليون ولا دوك لي كليون تكون على المدى البعيد وتكون مزيانه، يعني باش يبقاو ديما يجيو يشريو عندي. هنا فاش كندويو على لا استراتيجي دو فيديليزاسيون هي واحد لا استراتيجي
qui identifie, maintient et octroie le rendement des meilleurs clients à travers une relation à valeur ajoutée interactive. يعني هنا كتكون ما بيني وبين لو كليون واحد لا relation وواحد لانتراكسيون اللي هي مزيانه، وداك لو كليون اوتوماتيكمون فاش كيشري عندي راه كيزيدني une valeur ajoutée، او داك لو كليون عنده واحد لا valeur ajoutée بالنسبه لونتربريز كتعطيه او لا كتخسر عليه او لا كتوفر ليه واحد les cartes de fidélité ou la واحد les avantages accumulables. وهنا لو كليون في لا كونتربارتي ديالو كي يتقدى عندها وكيعطيها كيزيدها واحد البلوس. كندويو على جوج ديال لي تيب ديال لي استراتيجي. اول تيب عندنا استراتيجي دو جيستيون ريلاسيون كليون، تاني تيب غندويو عليه من بعد. بالنسبه لهاد اول تيب فيه 3 ديال لي زاكس او 3 ديال المراحل او 3 ديال لي استراتيجي. اول استراتيجي في هاد لي استراتيجي دو جيستيون ريلاسيون كليون اللي هي استراتيجي دو فيروياج دي كليون، كومون فيرويي داك لو كليون انطلاقا من دي كو d'apprentissage او لا دي كو دو ترانزاكسيون، اوسي كيتسموا دي كو ولا دي كوميل دافونتاج اللي كيغارديو لينا ديك لا ريلاسيون ما بيننا وما بين لو كليون. كما شرحت لكم في الاول، حنا اون طونك اونتربريز كنعطيو لداك لو كليون مجموعه ديال المكافآت اللي كيتسموا كنكافئوه. يعني مثلا مرجان كيعطيوكم واحد لاكارت فاش كتقداو وكتبغيو تخرجوا، بحال مثلا كيقول لكم الا وصلتوا لهذا القدر المالي ديال الشراء راه غادي نخصموا لكم او لا غادي نعطيكم واحد المنتوج فابور، او لا غادي نخليوكم انكم تقداو واحد 500 درهم ديال المنتوجات بحال هكا. كيعطيوكم دوك العروض او دوك المكافآت، وهاد المكافآت كيكون الهدف منهم هو انه نحفز هذوك الناس باش يجيو عاوتاني يتقداو عندي. ولكن انا الا بدلت البلاصه، الا بدلت مثلا كنت كنتقدى عند مرجان ومشيت وليت كنتقدى عند اسواق السلام، ديك الكارت اللي عطاوني مرجان ما بقاتش نفعاني عند اسواق السلام اونتر بارونتيز. يعني هنا كيكونوا هذوك لي استراتيجي والهدف منهم هو انه نحافظوا على هذوك لي كليون. هذه هي كتسمى لا استراتيجي دو فيروياج دي كليون. من بعد كاين عندنا لا استراتيجي ريلاسيونيل. انا ما كنعطيش ديك الساعه لي كليون حتى شي كارت، ولكن انا كنحاول اني نوفر ليهم واحد السيرفيس لي مزيان، نحاول نهضر معاهم، يكون ما بيناتنا واحد الشونجمون دي سانفورماسيون، يكون نوفر لهم واحد السيرفيس ابري فونت لي مزيان بزاف، تكون عندنا واحد بيناتنا واحد لا كومونيكاسيون انتراكتيف وتكون كونتيني، ولوبجيكتيف ديالها هو لا ساتيسفاكسيون دي كليون، لي زاتونت دي كليون bien sûr pour réaliser les objectifs de l'entreprise et pour réaliser les bénéfices. وهذا الشيء كامل راه كنديرو من بعد ما كندير ليدونتيفيكاسيون ديال لي بيزوان ديال دوك لي كليون. هاد لا استراتيجي كتخلي دوك لي كليون انهم يكونوا مرتبطين بديك لونتربريز بديكو دو شونجمون، يعني كيكونوا سيبورتي بار لو كليون. وفاش داك لو كليون كيبغي يكيتي ديك لونتربريز مثلا وما يبغيش مازال يتقطع عندهم ويمشي عند اون اوتر لونتربريز، في ديك الحاله راه كيخلص واحد لي كو دو شونجمون ديال لو فورنيسور. عاد كندويو عاوتاني على لي استراتيجي ترانزاكسيونيل، اللي هنا كندويو على دوك لي استراتيجي اللي كيكونوا في واحد لا بيريود اللي هي صغيره وكتمشي. بحال مثلا اون انتربريز كتكون كدير دي بروموسيون، مثلا كتنقص في البري، كدير عروض، ولكن هاد العروض كيكونوا على المدى ماشي البعيد، على المدى القريب كيكونوا دي بروموسيون دو فونت اللي كيخليو ديك لا ترانزاكسيون او لا في ديك لا بيريود لي زاش يطلعوا. مثلا واحد لونتربريز كتبيع لي فيتمون، كدير مثلا واحد لي بيس ما تباعوش ليها مزيان في واحد لاني سويفون في نفس لا دات كيدير واحد البروموسيون مثلا موان 50% موان 40% ديال لو بري اوريجينال. في هاد الحاله كيجيو دوك لي كليون
ممكن يكونوا دي كليون اللي هما فيديل، ممكن يكونوا دي كليون اللي هما غير دازو من داك المحل وشافوا دي بروموسيون ودخلوا. ممكن يكونوا دي كليون ديجا داروا واحد لاك داشا من عند ديك لونتربريز ولكن ما عاودوش رجعوا عندها، وفاش شافوا لي بروموسيون رجعوا. يعني كتكون واحد لا بيريود اللي هي كورت وكداروا فيها هذوك لي بروموسيون وكيرتفعوا فيها لي فونت، ولكن فاش كتمشي لا بروموسيون راه صافي، يعني كيكون غير في ديك لا بيريود المحدده. قلت لكم كاينين عندنا جوج ديال لي استراتيجي. اول استراتيجي هي لا استراتيجي دو جيستيون دي ريلاسيون كليون اللي فيها الفيروياج والريلاسيونيل او ترانزاكسيونيل. دابا غندويو على لا استراتيجي دو جيستيون دو ليتيروجينيتي دو كليون اللي هنا كتختلف بزاف على الاولانيه، واللي هي اصلا لوبوزي ديال الاولانيه، يعني معارضه تماما للاستراتيجي الاولانيه. هنا اش كنديرو ان ديسكريميناسيون، يعني كنميزو اصلا لونتربريز شنو كيكون عندها. كيكون عندنا جوج ديال لي كاتيجوري دو كليون. كيكونوا دي كليون اللي هما فيديل ودي كليون اللي هما ايتيروجين اولا دي كليون اللي هما نون فيديليزي. بالنسبه لهذوك لي كليون فيديل كيبقاو يعني تتكون لونتربريز مهنيه من جهتهم، ديما كيشريو، ديما كيديروا لاكت، ديما كاينين اون ريلاسيون اون انتراكسيون معنا اون طونك اونتربريز. ولكن دو كليون اللي هما ايتيروجين كتعاود دير لهم دي سيغمون باش تفيديليزيهم اونكور لا دوزيام فوا. من بعد فاش كتفيديليزيهم عاوتاني كنلقاو واحد الفئه منهم كتكون فيديليزي وواحد الفئه نون فيديليزي، وكنعاودو نديرو نفس لي زيتاب حتى كنوصلوا لواحد البورسونتاج في لافا، مثلا 90% ولا 80%، ممكن 100% ديال لي كليون فيديل، ممكن لونتربريز واخا كيكونوا دي كارار. حنا باش نفيديليزيو لي كليون شنو اللي كنستعملوه؟ خاصنا دي استراتيجي وي، ولكن خاصنا واحد الحاجه مهمه بزاف اللي هي خاصنا واحد البروغرام اللي كيتسمى بروغرام دو فيديليزاسيون، اللي كيكونوا فيه دي ميكانيزم، كيكونوا فيه تقنيات اللي كيكونوا كي ايدونتيفيو لينا دوك المكافآت كما قلت لكم لي ريكومبونسي اي ريكومبونسي باردون لي كليون فيديل. يعني هنا كنكافئوا دوك لي كليون اللي كيبقاو يشريو عندنا وكيكونوا فيديل لونتربريز. سي ان انسومبل داكسيون ماركتينغ بلو او موان سيبل، يعني كيكونوا فيه مجموعه ديال هذوك التقنيات ديال الماركتينغ كيكونوا بلو او موان سيبل، يعني ممكن يكونوا بزاف ترو سيبلي او لا ممكن يكونوا سيبلي بواحد الطريقه اللي هي غاسترا. كيكونوا ستركتوري يعني كيكونوا منظمين ou également organisé par une ou plusieurs entreprises. يعني ما كتكونش غير une entreprise فقط، ولكن ممكن تكون وحده وممكن يكونوا بزاف. مهم هاد لي بروغرام حتى هما مهمين بزاف باش نفيديليزيو لو كليون وباش نعرفوا دوك لي ميكانيزم اللي غادي نستعملو ونعرفوا دوك المكافآت اللي غادي نقدموا لدوك لي كليون. لوبجيكتيف من هاد لي بروغرام اول حاجه نحافظوا على لي كليون ياك، ونرفعوا من لا بار د مارشي ولا نحافظوا على ديك لا بار د مارشي، يعني لو مانتيان دي كليون اي دونك دي بار د مارشي دو لونتربريز. l'assurance d'une base de chiffre d'affaires stable pour l'entreprise، يعني خصنا نحافظوا على حتى داك لو شيفر دافير ديالنا خاص يكون على الاقل يكون مستقر، سينو خاص يطلع، حيتاش الهدف من لونتربريز يا يبقى داك لو شيفر دافير في المسار ديالو يرتفع، غير ما يهبطش، ما يكونش داميني. L'implication de la fidélité et de la valeur du client notamment par des ventes additionnelles ou croisées، يعني كيكونوا واحد العروض اللي كيخليو انه هادوك لي فونت يتزادوا ياك او اللي يكونوا كروازي. l'amortissement et l'investissement qui représente le coût d'acquisition de clients، يعني هنا فاش كنهضروا على واحد لو كليون راه كنعطيوه مكافآت، دوك المكافآت راه بدورهم راه كيتعتبروا دي كو اللي كينقصوا من نورمالمون اللي كنا هما كيتعتبروا دي شارج اللي كينقصوا من لو ريزولتا، ولكن لونتربريز هادوك لي ريكومبونس راه كتعتبرهم كوم دي انفستيسمون اللي كتانفيستي فيهم باش دوك لي كليون يجيو. حيتاش كما كنعرفوا الا انا عجبني داك السيرفيس ديال لونتربريز راه ممكن نخبر به بزاف ديال مي كوليغ مي كاماراد ما فامي، يعني كنجيب لهم ناس جداد. يعني هنا لونتربريز كتعتبروا ماشي ان كو ولكن كتعتبروا انفستيسمون.
Le développement et le recrutement de la clientèle à un coût réduit en utilisant la fonction d'avocat. هنا فاش دويت لكم فاش كندويو على la fonction d'avocat يعني انا مثلا كنكون في ديال لونتربريز كنمشي ندوي عليها بالخير. هنا كندويو حتى على بليتو على لو ماركتين فيرال، راه غادي نهضر لكم عليها مزيان وغنشرحها لكم بلي بريسيزمون في شابيتر 3 ان شاء الله في لو ماركتين ديجيتال. alors c'est ça les objectifs. عندنا 3 programmes. أول programme de capitalisation. هذا البروغرام كيرفع لينا من لي ديبونس ياك، وهنا كندويو على كيفاش نفافوريزيو ديك لا روتونسيون bien sûr des clients. البروغرام كلوب هنا فاش كندويو على الكابيتاليزاسيون بحال لي كارت دو فيديليتي، بحال دوك لي كارت اللي كيوفروا مرجان. عطيتكم ليكزامبل ديجا. فاش كندويو على بروغرام كلوب هنا كندويو على لوبجيكتيف دو بروغرام كلوب et d'augmenter l'engagement à la marque بحال دوك لي زوفر اولا دوك العروض اللي كتقدمهم مثلا اتصالات المغرب ولا انوي. عندنا لي بروغرام ماركتين ريلاسيونيل. هنا ما نحتاجش نعاود الماركتين ريلاسيونيل اللي هي نزيدو من ديك لا ريلاسيون ما بيننا وما بين الكليون، لانتراكسيون ما بيناتنا اي تو سا. ولوبجيكتيف برينسيبال ديال هذا الماركتين سي d'accroître l'engagement mutuel entre l'entreprise et le client. يعني هنا في الريلاسيونيل ديما في لا ريلاسيون فاش كنكونوا مثلا اون ريلاسيون مع شي امي ولا شي حاجه بحال هكا، راه كنكونوا حنا مرتاحين وكيكون داك لامي مرتاح. يعني بحال لونتربريز و لو كليون، فاش لونتربريز كتكون اون انتراكسيون مع داك لو كليون يعني لونتربريز كتربح منه دوك لي فونت، و لو كليون دو سا بار راه كيربح داك المنتوج وداك السيرفيس ابري فونت. ولهنا غادي نكون وصلنا للنهايه ديال ليبيزود الاولى. غادي ندير لكم في ليبيزود الثانيه لا جيستيون دي ريلاسيون كليون، من بعد غنشوف واش غنضيف لكم فيها الشابيتر الثانيه ولا نخليها في ايبيزود ديالها بوحدها باش هكا ما يكونش الفيديو طويل عليكم بزاف مراعاه لكم. الى استفدتوا وفهمتوا، الا كان عندكم بعدا دي كيسيون خليوهم ليا في لي كومونتير، انا كنحاول نجاوب كاع على لي كيسيون ديالكم. الى استفدتوا وفهمتوا ما تنساوش تبارطاجيو مع لي كوليك ديالكم لي زامي ديالكم، وتضغطوا على زر اللايك باش تشجعوني نزيد نحط لكم دي فيديو جداد، وتشتركوا في القناه فضلا وليس امرا. على بروشين.